النهاردة نويت أخرج برا وسط البلد كده وأخدكم في فسحة على النيل. هاخدكم في ممشى أهل مصر. الفسحة فيه يا جماعة حاجة كده ساحرة. بس عايزة أنوه لحاجة، إن ممشى أهل مصر مقسوم نصين. نص فوق ده مفتوح للعامة، والنص التاني اللي هو قريب من النيل ده لازم تقطع له تذكرة، اللي هو المنطقة اللي فيها الكافيهات والمطاعم. وهو زي ما احنا شايفين، طبعا المناظر هناك خلابة وساحرة، والمطاعم زي ما احنا شايفين موجودة على طول الممشى. الميزة بقى في الممشى هنا يا جماعة ان انت بتحس ان انت قريب جدا من النيل، يعني بتحس ان انت جوه النيل كده. وهناك كمان المناظر جميلة جدا، وعاملين بصراحة فايبس حلوة الناس تتصور هناك. وزي ما احنا شايفين طول ما احنا ماشيين على الممشى، المناظر خلابة جدا، والمباني والفنادق هناك شكلها تحفة. قعدنا نتمشى كده لحد ما الجو كان بصراحة حر قوي، ففكرنا بقى ندخل ناخد حاجة كده في مطعم. دخلنا مطعم مامبل، وهو مطعم جميل قوي، وطلبنا ايس كريم. وزي ما انتم شايفيني انا قاعده اهو باكل ايس كريم، لان مش عايزه اقول لكم الجو كان صعب قوي. بصراحه الايس كريم بتاعهم حلو، وهو هناك كمان المطعم شيك قوي قوي وذوقه حلو، واسعار المطعم كانت حلوه قوي ومناسبه. المهم الفايبس بتاعته كانت جميله جدا. قعدنا بقى وخلصنا قعدتنا، وبعد كده خرجنا علشان نكمل بقية الجولة بتاعتنا في ممشى أهل مصر. يلا بينا نكمل جولتنا. موجود بقى كمان على ممشى أهل مصر في مراكب كده، ممكن تأجروها باليوم زي ما احنا شفناها كده. وفي كمان موجود التمثال الجميل دوت. طبعا التمثال ده من أشهر الحاجات اللي موجودة في ممشى أهل مصر. طبعا يعني مش عايزة أقول لكم يا جماعة إن هناك الفايبس والمكان كله بيدي طاقة إيجابية حلوة أوي. زي ما احنا شايفين اهو، نروح نتصور ونقعد شوية على النيل. اللي معاه فلوس يركب مركب يركب، اللي معاه فلوس يقعد على كافيه يقعد، معاكش ممكن تقعد شوية على النيل. كله موجود بصراحة. يعني عايزة اقول لكم ان هي فسحة حلوة لكل الأسرة المصرية. يا رب تكون جولتي عجبتكم في ممشى أهل مصر. وأشوفكم في جولة جديدة. باي باي.